البرد هذا وبزاف منكم تيعانيو من الكحة والرشح والسعال وضيق التنفس، وهذا الشيء علاش جبت لكم اليوم مجموعة ديال الوصفات اللي غادي يهنيوكم من آلام الظهر، آلام المفاصل وآلام الركب وكذلك الأوجاع اللي كيكونوا. وما نساوش الروماتيزم والشقيقة اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس. هاد الوصفات اللي غادي نعطيوكم مجربين 1000%، وهدية ربانية، فنتمنى انك تجربيها انت وانتيا. وكيف العادة قناة حلويات أم عبد المغيث كتجيب لكم جديد في الوصفات، والأكثر من هذا مجموعة ديال المعلومات اللي صحيحة 100%، اللي غادي تخلي عندكم مناعتكم قوية. تابعونا حتى النهاية وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. أول شيء مع التغيرات ديال الجو أو الخريف ما تنعولوش نهائيا على التغذية اللي تتكون اصطناعية أو لا التغذية اللي كتكون غير صحية. فمن الأفضل أننا نبداو نديرو كل موسم والتغذية ديالو. بحال الخريف كنبداو كندخلو فيه مجموعة ديال الأعشاب في التغذية ديالنا اللي أكيد كتقوي لينا المناعة الجسمانية من أول شيء، وثاني شيء كتعطينا هذيك القوة الجسمانية للدفاع على مجموعة ديال البكتيريا اللي كيقدروا أنهم يدخلوا للجسم ديالنا. حاجة أخرى اللي جد مهمة خلال هذه الفترة الزمنية من السنة والتغيرات اللي كتكون في الفصول، فنحاول أننا ما نعودوش جسمنا على كثرة اللبس. كثرة اللبس راه ماشي تيقوي لنا المناعة، إنما تزيد كيضعفها أكثر. قوة اللبس وقوة التكباط هو سبب المرض اللي بزاف الناس ما عارفينوش. لأنهم ملي كنبداو وليداتنا كنلبسوهم بزاف تيبداو يعرقوا، خاصة الا كانوا كيمشيو في ترونسبور او النقل المدرسي، وهكا تيبدا هذاك المشكل ديال كيرجع عليهم هذاك العرق كامل برد. هذه من جهه. من جهه اخرى ديال حتى الجسم ديالهم ما تيتعودش انه يدافع على راسو، وتيتعود الجسم ديالهم على هذيك السخونيه كثيره خلاتها جده الله يرحمها فاذا بهم كيركب فيهم بوجنب. فدونك حاولوا ما امكن انكم ما تعودوش وليداتكم نهائيا على كثره اللبس وعلى كثره التلفيف. خليو الجسم ديالهم طبيعي، خليو المناعه ديالهم طبيعيه، وفي نفس الوقت خليو الجسم ديالهم هما يعالج نفسه بنفسه. هذه من جهه. قبيله كنا تكلمنا على التغذيه، واحسن شيء اللي ممكن انكم ديروه هو الليمون او البرتقال، بحيث ان استعمالنا للليمون او البرتقال خلال هاد الفصل ما جاش هكا كاين عشوائيا. التواجد ديالو والوفره ديالو في بلادنا اللهم زد وبارك ما شاء الله كتخليه يكون احسن مضاد حيوي طبيعي اللي كيقوي لنا المناعه في الجسم. كذلك كينشط لنا الجسم، يعني ما تيكونش داك الارتخاء، ما تيكونش هذاك النعاس اللي كثير، وما تيخليش الجسم ديالنا نهائيا يدقدق، بحيث انه تيخليه دائما نشيط. هذه من جهه. من جهه اخرى حتى الجسم ديالنا مع الفيتامين سي، مع الفيتامين سي كتقوى المناعه ديالو، كيولي قوي. وفي نفس الوقت حتى شده الامتصاص بالنسبه للمواد الغذائيه اللي او لا للمكونات الغذائيه اللي تنتناولو كتكون احسن وافضل. هذه من جهه. من جهه اخرى فالفيتامين سي او الليمون او البرتقال تيلعب دور كبير خلال هاد السنه، بحيث انه تيعمل حتى على تنشيط كيف سبق وذكرنا الجسم ديالنا. عندنا التفاح او حب الرشاد اللي غني بالكالسيوم واللي كيزيد الماده الهلاميه اللي كيكونوا محتاجينها العظام ديالنا، الشيء اللي كيخلي دائما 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 العظام ديالنا في صحه جيده، وما كيكونش هذاك الاحتكاك وهذاك التاكل، الشيء اللي كيعطينا الام المفاصل. وكذلك حتى الدوره الدمويه كتكون سخونه مع استعمال الزنجبيل او سكينجبير. فلهذا كنصحكم انكم تستعملوا سكينجبير او الزنجبيل في التغذيه ديالكم، بحيث انه تيلعب دور كبير بالنسبه للناس اللي عندهم التهابات المفاصل والعظام، بحيث اننا كناخذوا كاس من الحليب اللي كيكون مطبوخ جيدا، كنضيفوا فيه نصف ملعقه من الزنجبيل يلا كيكون مطحون جديد، ملعقه من العسل. نخلط هاد المكونات كامله، نخليهم مده ديال 5 دقائق حتى يدفى، ومن بعد كنتناولوهم وكنسوا، يعني ما تشربيش عليهم الماء بالمره. كذلك وصفه اخرى واللي هي جد مهمه بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الشقيقه في الراس ديالهم او الالام مع
هذاك البرد اول شيء دائما ما تخليوش راسكم يتعرض للبرد. ديروا قبعه كاسكيطه اولا الكابيش ديال الجاكيطه ديالكم، خاصه الا كنتو كتمشيو بكري، لان هذاك البرد كيدخل لكم في الراس وتيتعشش، وهنا تنوقعوا في مشكل عويص اللي كيولي عندنا مشكل ديال الالم من الضو من الشمس من البرد وغير ذلك. فلهذا حاولوا ما امكن انكم باش تفاداو هاد المشاكل ديروا لا كابيش ديالكم اولا ديروا طاقيه ولا كاسكيطه، هذه من جهه، وما يسخنش راسكم بزاف، يعني ما تخليش راسك يعرق بالمره، ماشي تدلفف بزاف حتى كتولي اون فوا كتحل هذيك الجاكيطه كيضربك البرد. هذه من جهه، ومن جهه اخرى غادي نعطيكم وصفه اللي غادي تنفعكم، اللي غادي ناخذ فيها ورق الكاليبسيوس، غادي ناخذ فيها قبطه ديال الزعتر، ناخذ فيها كاس ديال الخزامه، 2 لتر ديال الماء اللي كيكون طيب وغليان جيدا. هاد المكونات كامله كنشدوها كنديروها في طنجره، كنخليوها تطبخ مزيان، كناخذ واحد الفوطه كنديروها على الراس ديالنا وكنبداو كنشمو اولا كنستنشقوا هاد البخار اللي كيطلع، الشيء اللي كيخلي ان الراس ما تيبقاش فيه البرد بالمره. هذه بالنسبه للشقيقه. وغادي ندوزو بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه واللي عندهم السعال بالاخص. وهنا غادي ناخذ مع هاد المكونات اللي عندنا 50 غرام ديال اليانسيون، 50 غرام ديال حبه البركه، 50 غرام ديال القرنفل، و50 غرام ديال الدرسين اولا القرفه. هاد المكونات كامله كتطحن وكتخلط وكتوضع في واحد القاروره، وهاد الخلطه العشبيه كناخذ منها كاس مع الماء اللي دافي غليان جيدا طيب، كنخلطو مزيان، كنخليوها مده ديال 5 دقائق، ومن بعد كنبداو كنتناولوها اولا تنشربوها في المساء، على شرط اننا ما ناخذوهاش الوقت اللي كنكونوا دايرين في القياده اولا غادي سايقين السياره. هذه من جهه. وما كناخذوهاش نهائيا الوقت اللي كنكونوا غاديين خارجين مع الصباح، هذه كتخاد من المساء وتدفي راسك مزيان. احسن وصفه اللي ممكن انكم ديروها الا كان عندكم مشكل ديال الالتهابات وكذلك كان عندكم مشكل ديال الشقيقه. غادي نعطي وصفه اخرى اللي غادي نحتاجو فيها معلقه كبيره ديال الخزامه اولا الدرسين، معلقه كبيره ديال الزعتر، غادي نضيفو معها ملعقه من الشيح، وغادي نضيف معها ملعقتان كبيرتان من عسل الخروب. هاد المكونات كامله كنطحنهم، كنضيف عليهم العسل اللي كيكون طبيعي، نخلط، ومن بعد كنبقى كناخذ ملعقه من الصباح في الصباح وكذلك ملعقه في المساء. وغادي ناخذ وصفه اخرى اللي هي رائعه خاصه بالنسبه للوليدات الصغار. غادي ناخذ عرق السوس كيف كتشوفوا معايا، غادي نطحنوه حتى يولي لينا بودره، وغادي نولي ناخذ ملعقه نخوي عليها كاس ديال الماء طيب اللي كيكون غليان جيدا، وكنضيف معها نصف ملعقه من العسل اللي كيكون حر، من الافضل يكون العسل ديال الليمون بالنسبه للوليدات الصغار، وعسل كاليوتيس او الزعتر بالنسبه للناس الكبار. وهنايا كناخذ حتى مع هاد المكونات اللي سبق ذكرنا ديال ممكن انك تاخدي غير عرق السوس تشديه تفرشخيه مزيان، ديريه في واحد 2 كيسان ديال الماء، وغادي تضيفي معهم شويه ديال الزعتر اذا توفر، ما توفرش غتكتفي بهاد المكونات فقط، تخليهم يطبخوا، تغطيه وخليه جانبا من الصباح حتى الليل، غتلقاي بحال ولا عندك الشكل ديال السيرو. غادي تضيفي معاه ملعقه لكل كاس، كل كاس غنضيف معاه ملعقه من العسل، نخلط جيدا وتناوليه في المساء من بعد ما غادي تدفيه هذا الخليط جيدا وما تشربيش من وراه الماء. هكا غنكونوا وصلنا لنهايه ديال الحلقه ديالنا، ما بقى لينا الا نودعكم على امل اللقاء بكم في حلقات اخرى، فيديوهات اخرى ان شاء الله باذن الله، وميعادنا غدا. مرحبا.